مشرف. أمير بوصلها لعلي حيدر. I love this game، قد حلوة السلة يا علي حيدر. نقطة الرابعة بال game. لاحظوا أمير 7 تمريرات حاسمة للبرنس اليوم. حلوة كثير هال play، حلوة كثير ال play اللي عملها لاعبي فريق الرياضي.